مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. زي ما احنا متعودين كل جمعة، على اساس انه عشان هيثم مش موجود بعد الغداء، فاحنا اليوم بحالنا رحنا نتغدينا لانه بصراحة زهقنا من البيت. فكان عبارة هلقيتها، يعني انا عملت الفيديو بعد هو نزل الاكل، وتقريبا انا زهقت الاكل والله كتير، بس انا مش من عشاق المفتول، فطلبت order تاني. هاي المفتول طبعا. عيسى اجى اكل وراح وجاد اكل، وقعدنا قعدة وطعم في عز وبهدلة وحالتنا حالة. هلقيت هسه نشيل الاكل وننزل order تاني طلبته، انا احبه اكثر عشان ما راح جوعانة. بس يا زوزو، يا عزة، يا زوزو، امسك امسك يا عزة. جادو جادو. يا جماعة شايفين، اللي بيشوف أنا طبعا هاي دقت شوي بصراحة والله زاكي كتير، يعني أكل مطعم فخم، دجاج مندي طبعا، كولا. جادو بيلعب بهيو. مش ايش بتعمل يا جادو؟ بس أنا مش من عشاق المفتول نهائيا، قلت بدي أجربه ما زبطش معي. طبعا جادو هاي صح لسه زي ما هو. بدك الشيء؟ تفضل خلص هذا الشيء تمام. أنا انمزيت على فكرة زاكي، بس أنا مش حابة فأنا مش من عشاق المفتول على فكرة، بس قلت أجرب. بس المرة دي كان أزكى. أنا بشكل عام هو عيسى، هو على مسؤولية عيسى. فاهم؟ بس أنا بس هذا ولا تاع المرة اللي فاتت، تاع الجمعة اللي فاتت؟ هو على فكرة كل جمعة بقول لي دينا أجيب لك مفتول وتجرب، وأنا بقول له لا يا عيسى بديش مفتول وأجرب. المرة هاي قلت له خلص خليه هذا للولد، لعزة لعزة، أما هذا كله شاله شيله sorry. طبعا بس أخذنا بهدلة الطاولة مش أكثر. على قلبك زوزو عزة. هيك تمام، خلصنا اول order، حننزل ال order الثاني. طبعا يا جماعه والله العظيم لانه زي ما سمعتوا انه انا مش انمزيت فيه لانه انا ما بحبوش كثير. طبعا زي ما انتم شايفين جادو بيلعب وعز عامل عمايله. تعال تعال عزة، هدي يا زوزو، يتي مغلاها عزة كمان يا زوزو. ها يا ماما. باقي البطاطا، طبعا عزو بياكل بطاطا وجبنة، ايه بطاطا ولبن. يا اختي اغلانا. طبعا كالعادة اجى عيسى خطف حاله خطف، عشان اليوم عنده احنا المطعم. إيه خطف حاله عشان يتغدى معانا، وعنده الضغط ما شاء الله صعب يجي يتغدى. اكل بسرعة هيك وراح. هلا بس يجي ال order الثاني رح اورجيكم اياه لان انا كثير بحبه، اسمه بارميزان. بارميزان زاكي كثير. والكاليزون انا كمان بحبه، دجاج بالكريمه زاكي، يعني هذا mood ي بصراحه. Just الملل عارم المكان، يوم جمعة وضغط والناس بتكون هيك على الاكل، بس يوم الجمعة شو بدها تتغدى. بس بعد هيك بدي اشوف ان شاء الله نعمل شغله نكسر الروتين فيها، بس ما بعرف. يا جماعة الملل يا جماعة. ييه شايفين عزة؟ شايفين عزة شو عامل تحتي؟ خدي يا زوزو. طبعا توم عزو منصف الكوش رهيب. هاي وصل البارميزان، عبارة عن دجاج صوص معين. رح اكل هالقد هالقد ممكن اكل. تاكل يا جادو؟ جادو ايش بدك تقول؟ كيف حالكم؟ كيف حال؟ طيب يلا تمام. لا لا لا، ليش مستعجل؟ بدك تروح تلعب صح؟ كله. بدك تروح تلعب؟ طب بشويش، مستعجل بدي يلعب مع الأطفال. خلص زي ما انتم شايفين جاد بالعافية قاعد يترجى فيه. هات هات كورة، هات كورة لعزو، هاتها لعزو، اديها له، حطها هنا له لزوزة، اديها لزوزة، حطها لعزو يا ماما، جيب له واحدة يلا. أنا سخن كتير الساندويش فمستنية يبرد. هنا يا عيني يا زوزو يا عيني، جيب له كمان واحدة، كمان واحدة. يلا يا جماعة حنبلش أكل. ساندويش البارميزان، بس سوء الحظ ضربت الشمس. صدفة محمود زعيتر في المكان، فنان بيصور. خلصت وسطحت بصراحة. على الأغلب مش حطول في المكان لأنه معدتي صارت تجاني، خربطت شوية، مفضول شوية. فطبعا كنت حابة أقعد كثير عشان جاد وزهقان. أنا مش عارفة، بدي أشوف محمود زعيتر إيش بيصور في المكان. جادو يا عزو، زوزو، عزو، يا زوزة، قعدتلكوا هاي، قعدتلكوا. ماسكة البنوتة. عزة، يا زوزو بيلعب. زوزو، يا زوزو، يا زوزو، عاتي عاتي. اديني اديني جادا، ايش بتعمل جادا؟ هوبا وهوبا، رجعنا ليكو، حنعلم تاني فيكو. محمود زعتر قاعد بيصور في المكان، نفسي اخذ له بس لقطة. تصوير، مش قادرة أقرب الصورة. هيا لعبي، هيا لعبي بابا، ماما، ماما. لا يا زوزو، كله عالتوم. يلا جد تروح، نروح. لا لا نروح. ايش بدك تعمل؟ يا سلام. لا يا زوزو، دير بالك على اخوك. طيب انا هين بدي اقعد على الطاولة تبعتنا، ماشي؟ ايش ايش اصحى توقع. يلا يا جادو، يلا ده روحك خلص. طب يلا قوم قوم زحلق هنا. لا هنا عزو بيلعب، روح العب فوق. تشرب؟ اشرب واحدة واحدة. ايش يا زوزو بتعمل؟ ايش يا زوزو؟ يا زوزو، ايه ايه. يسلم يا فراس. تعال. ايش يا جاد؟ تقع ولا أكلة تقع. شايفين عزو عمال عزو. لا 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 لا. هاني بدي اروح اقعد على الطاولة، دير بالك على عزو، ماشي؟ احنا عكس كل الناس. Bye يا عزة، bye bye يا عزة، bye bye يا زوزو. يلا اعملي bye. واحدة. طيب ايش هاللعب هذا؟ لعب مع كولا. ماشي يلا. رجعنا ليكم جد ملل زهق. نام. لسه نايمين. ايش يا جادو؟ جادو. منظر لذيذ. ايش يا جادو، مش في الدار انت؟ وين بوتك؟